كنتي في الرباط وكتقلب على شي بلاصة زوينة فين تفطر انت والاصدقاء ولا انت والعائلة ديالك، فغادي ننصحك ب restaurant Blue River واللي كيتواجد في مارينا الرباط، en face مع واحد الاطلاله الساحرة وبانوراميه على نهر ابي رقراق. الصراحة كانت احسن بلاصه، وماشي غير هادشي، راه عندهم حتى l'animation. اما بالنسبة للفطورات عندهم فكيتبدلوا على حسب la formule، ما بين 89 درهم و 159. بالنسبة للفطورات اللي اختارينا فطور ديال 110 درهم وديال 149 درهم، واللي كانوا vraiment كيشبعوا ومتنوعين فيهم ما لذ وطاب. اول حاجة فرقنا بعدا صيامنا التمر، الحليب، الحريره واللي كانت بنينه بزاف، الشباكيه، البيض، الجبن، الفروماج، العسل الحر، بريوات معمرين واللي مختلفين، المخمر معمر والواعر، عصير ديال الليمون، اتاي ولا قهوة على حسب الاختيار ديالك. وختمتها بالطاجين ديال الكفتة والبيض واللي صراحة كان بنين. والحاجة اللي نقول لكم ناكد لكم عليها هو انه هنا كلشي fait à la maison وبناضي. اما بالنسبة للفطور الثاني فكان الاختلاف ما بينه وما بين الفطور الاول هو هذا الطبق الرئيسي واللي كان فيه طبق ديال الدجاج crispy واللي وناضي ومقرمش. صراحة كانت واحد التجربة اللي زوينة بزاف، وصراحة دوزنا واحد النهار اللي زوين في اجواء عائلية زوينه، خصوصا مع هاد l'animation اللي كيديروها هنا. اما الحاجة اللي نقول لكم هو انه هنا راه يمكن لكم تجيو من بعد الفطور، كتكون animation ايضا يمكن لكم تجيو تحضروا ليها. وثاني نقول لكم تهلاو في راسكم، ما تنساوش enregistrer vidéo و partagez مع الناس اللي تبغيو تجيو معاهم، وديروا abonner باش يوصلكم الجديد. تهلاو.